نحن الآن بأمان. هيا. عبود، لك انت بني ادم ولا جني؟ هي بعدين بنحكي فيها، بني ادم ولا جني. قتلته للزعيم ابو شكري يا واطي، بدك تلزق التهمة فيني يا حقير؟ لك مو انا اللي قتلته، مو انا اللي قتلته، هذا ابو سليم. بس انت اللي بعته تيقتله وعطية الذهبات كمان. مو صحي هذا الحكي، مو صحي. هلا عرفت ليش بدك تقتلني يا واطي، هلا عرفت ليش بدك ياني موت. كل يوم تبعت لي دورية مشان تقتلني، وبتعمل لي فخ مشان اقتل فيه. بدك ياني موت، لكان ما بدك شاهد على فعايلك يذكر بكذبتك ويكشفك. اسمعوا، لا ما في شجرة وصلت ربها وإليك وقعت وما حدا سمع عليك. قتلته للزعيم ولا مفكر تقتله لنوري وتقتلني أنا؟ عم تفكر تخلص من رجال الشام واحد واحد، بس في شغلة أنت ما بتعرفها منوب، رجال الشام ما بتخلص. بدل الزعيم في 1000 زعيم، وبدل نوري في 1000 نوري، في 1000 عبود. بوس ايدك لا تقتلني يا عبود، بوس ايدك. والله كان بودي فرغ البشكات كلها براسك، بس في عالم اولى مني انها تقتلك. فهمان ولا؟ يعوب بطو. عبود! بدك تغدر فينا يا واطي يا خسيس، مو هيك؟ بدك تغدر فينا يا عوب. نبشو اول شي، نبشو. يلا ربطوا هلا. قوم يلعن فوق قوم.